أهلا بيكم في بودكاست سرداب القصص. أنا هبة وحابة أعرف رأيكم في قصة النهاردة. وقبل ما نبدأ صلوا على النبي في الكومنتات ودوسوا لايك للقصة واشتركوا في القناة علشان توصل لكم كل قصصي اللي جاية. وقفنا في الجزء الأول لحد ما المقطورة السوداء جرت ورا الأتوبيس اللي أنا كنت فيه، ونور كشافتها كان منور الأتوبيس كله، ومع ذلك محدش من الناس اللي في الأتوبيس صحى ولا حسوا بأي حاجة. أنا خفت واترعبت وجريت عند السواق علشان أعرف منه إيه اللي بيحصل، واتفاجئت لما لقيت السواق مرعوب وبيقولي ربنا يستر علينا. كان عمال يقرأ قرآن بصوت عالي، ولما سألته إيه اللي بيحصل قال لي أنا ما بحبش أسوق في الطريق ده بالليل. كذا مرة قدمت طلب للشركة إنهم ينقلوني من وردية الليل دي. أنا كبرت في السن يا بنتي، ما بقيتش أقدر عليها ولا أقدر على العمايل اللي بتحصل معايا دي. سألته وقلت له هو إيه اللي بيحصل؟ وليه الناس اللي ورايا دول نايمين؟ محدش فيهم حاسس بحاجة ليه؟ نبه عليا ما حاولش أصحيهم أبدا وما بصش ورايا مهما حصل. أنا خفت منه وخفت إن أنا ما صحيش حد لا يكون عايز يعمل فيا حاجة أو يخطفني. رحت جريت صحيت أول واحد كان قاعد على الكرسي، بس الغريب إن الراجل ما صحاش كأنه كان اخد بنج. لقيت السواق بيصرخ وقال لي يا بنتي حرام عليكي، قلتلك ما تصحيش حد، انتي إيه اللي ما نايمكيش؟ أنا كل مرة بيحصل معايا كده الناس كلها بتبقى نايمة، محدش فيهم بيبقى صاحي، انتي إيه اللي مصحيكي بس؟ قلت له إن أنا نمت، بس أنا حلمت بكلام أمي علشان كده صحيت، هي كانت خايفة عليا من الطريق. قال لي استهدي بالله واقري قرآن، هما شوية وهيزهقوا ويمشوا. فضل السواق سايق بسرعة كبيرة لحد ما لقينا نور، وقال لي إن دي استراحة بتبقى فاتحة طول الليل، إحنا هنركن هناك شوية وهننزل نشرب حاجة ومش هنمشي غير لما الدنيا تبدأ تنور. قلت له حاضر، وفعلا السواق دخل الاستراحة، واتفاجئت إن الناس اللي هناك عارفينه وسلموا عليه. قالوا له انت تاني يا عم محمد في الوردية المتأخرة دي؟ انت ما بقتش قد الكلام ده يا راجل يا عجوز. عم محمد سابهم وقعدني وقال لهم يجيبولي اي حاجة سخنة علشان اهدى من اللي انا شفته، وفضل قاعد معايا. سألته هو ايه اللي حصل؟ ليه المقطورة دي بتجري ورانا؟ وليه هو هدى جنبها؟ وايه اللي حصل؟ بدأ عم محمد يحكي لي الحكاية، وقال لي ان الطريق ده كان طريق مهجور زمان، وبعد ما استصلحوه بدأ يشوف فيه حاجات غريبة. مش كل السواقين بتلاحظ اللي بيحصل، بس هو دايما بيلاقي حد راكن على الطريق وبعدها بيجري وراه، يا إما بيشوف حد بيستغيث ولما بينزل علشان ينقذه يلاقي حد بيجري وراه. كل مرة بيشوف حاجة شكل، كل مرة بيترعب أكتر من المرة اللي قبلها. بس الغريب واللي عم محمد ما كانش مصدقه إنه في كل مرة فضوله بيزيد، بيبقى عايز يعرف إيه اللي على الطريق. وأول ما عم محمد حكالي الحكاية بدأت الدنيا تتشقلب، اللمط بقت بتتحرك، النور بيروح ويجي. في الأول صحاب المكان افتكروا إن في مشكلة في الكهرباء وراحوا يشوفوا علبة الكهرباء، بس فجأة النور راح خالص ومفيش ثواني ورجع. بس عم محمد اختفى من المكان فجأة، ما لقيتهوش قدامي. قلبنا الدنيا عليه، أنا بقيت بدور عليه في كل مكان لدرجة إني فتحت التلاجة دورت فيها، بس عم محمد كأنه فص ملح وداب. طبعا أنا مش عارفة أوصف لكم أنا حاسة بإيه. أنا مش خايفة، أنا وصلت لمرحلة إني مش مصدقة ولا مستوعبة اللي بيحصل، وقررت إني لازم أكلم أهلي، أي حد أعرفه ينجدني من اللي بيحصل. طلعت تليفوني من جيبي علشان أكلم بابا، لكن اللي حصل لو حابين تكملوا معايا القصة قولولي في الكومنتات، واستنوني بكرة في نفس الميعاد.